نقول غزالات ça va، لاباس عليكم؟ طبعا كيف كتشوفوا حنا مازال عندنا جو ديال رمضان، حيت الناس راكم عارفين في المغرب اغلبية كيصوموا 6 ايام شوال، وكاين اللي كيصوم الدين ديالو وداك الشيء. فحنا رمضان مازال مستمر عندنا، فغنشارك معكم بعض الوصفات اللي غنديرو في هذا رمضان، في هاد 6 ايام شوال. OK، هنا كتشوفوا درت شوية الخضرة هكا sautée، وغندير مهم فطور ديال النهار الثاني عيد صمنا. وهذا العصير والبغرير ومسمن، وما عقلتش شنو كنت درت اخر، نسيت ما صورته. Coucou الغزالات، ça va؟ لاباس عليكم؟ كلشي اموركم مزيانه؟ كدوزتوا العيد؟ شكون اللي باقي عنده رمضان؟ حنا باقي عندنا رمضان، حنا ثاني يوم في العيد ولا ثالث يوم كنبداو الصيام. كيبداو الدار شوال وحنا كنبداو، اللي عنده شي دين يديرو. فهنا كيف تشوفوا معايا غادي نبدا نوجد الفطور. كما قلت لكم حنا باقي عندنا رمضان. انا كنحاول نقطع هذا بالطريقة هذه يكون رقيقه، ما عرفتش كيفاش غنحاول ندير ليه. هذه راه جابت اختي من l'Espagne، تخيلوا باقي شوفوا مزيانه. نحاول نقطع رقيقه هكا. OK، ما عرفتش نديرها مع الزبيب والقرقاع. المهم نشارك معكم فطور على السريع هكا، روتين خفيف ظريف. المهم شوفوا معايا كنقطعها بهذا الشكل هذا. ديما les choux كتقطعوه الا كان دواره، كتحيدوا غير ديك الطرف الاول كتحيدوه وكتبقاو غاديين به بحال هكا. شفتوه؟ غادي نحط في bol، ما بغيتش نقطعها كامله، ما عرفتش واش تكون كافيه ولا لا. كنقطعها ونرجع لكم. هنا عندي زبيب الكحل ماشي الصغيور، هذا كيكون شوية محلوش بين وبين، فهذا هو اللي غادي نحاول اني نقطعو غير شوية باش ما يبقاش هكا مكركب. ممكن ديروه بسكين، ممكن ديروه بالقراده. غادي نقطعو شوية وغادي ندير حتى القرقاع واقيلا عليها باش تجيني سلطة mix بين الحلو وبين هذا. بالنسبة لهذه السلطة البنات راه تقدروا ديروا فيها ال mangue وتقدروا ديروا فيها des tranches ديال الاناناس او تفاح، كيبقى لكم اختيار. انا غنكتفي غير بالزبيب وبالقرقاع حيت اختي واخا هكاك ما كتبغيش داكشي حلو بزاف. Mais من بعد نقدر نشارك معكم هاد السلطة راها معروفة. OK، دابا غنحاول ندوز هذا غير شوية هكا. OK، بالقراده او بالسكين كما قلت لكم، ممكن تمشيو فيه وتجيو فيه هكا باش ما يبقاش حبه مفرزه، باش يجينا هكا زوين المنظر. شفتوا؟ تياخذش بزاف الوقت وتيكون تقطع. انا راه غسلته، ملي تنغسلو راه déjà تيرطب شوية. عرفتوا انا فاش نبدا نسجل مباشرة كنكون كنهضر، حيت دابا الكوزينة خاوية ومحدايش صداع، تيجيني تنبقى bla bla bla، تيجيني الفيديو طويل. داكشي علاش وليت انني نسجل غير صوره ومن بعد نحط صوتي باختصار، حيت انا ملي كنبدا نهضر ما كنسكتش نصدعكم. فهنايا كيف كتشوفوا ها هو، شفتوا الشكل ديالو كيكون بحال هكا، قطعناه كيجي مزيون. كاينه هاد السلطة اللي كيدير فيها التتبيله ديالها، كيدير معاها العسل وداكشي. المهم انا باقا ما عرفتش شنو ندير، حيت اختي راكم عارفينها ماشي بزاف تتبغي الماكلة اللي فيها ال mix هكا. هي كتاكل هادي، ولكن بالنسبة لهذيك الصوص كيحطوها في الطبلة واللي بغى يديرها كيديرها. المهم هنا غنضيف القرقاع والتتبيلات طبعا حتى يقرب يأذن عاد نديرها. دابا راه باقا ما تزادتش عندنا الساعة، راه واخا هكاك راه فهمتوا راه باقي الحال. المهم هنا عندي هاد السلطة هادي اللي غادي نصايب معكم ديال الخس و maïs والطون وفلفله وبصله حمراء، غنمشي نجيبها وندوز ثاني نصايبها معكم. وما عرفتش نشوف شنو غنشارك معكم اكثر من هاد الشيء حاليا، ما عنديش افكار اخرى. المهم باقا ما عرفتش شنو غنقدر ندير دابا. حاليا عرفت les salades اللي غندير، درت هادي وهادي ديال les choux، ومن بعد نشوف شنو الاخرين اللي نقدر ندير. يلا خليكم معايا. هنا البنات غندوز نصاوب هذيك السلطة ديال الخس. غنشوف بعد الخس في هذه حيت مستعجلة هادشي ديال الرمان. حيت كنا نلعبو في هادي فاش كنا صغار، دابا ما نحملش نخدم بها. شفتوا علاش ديما الواحد في صغرو كيبغي امتى يكبر، امتى يدير المكياج، امتى يلبس، امتى يصبغ شعرو، امتى ما عرفت شنو، امتى يكبر تيندم تيولي باغي يرجع صغير. داكشي الطفولة والمراهقه. OK يعني wait، المهم دايرة ديال ارشيف زمان. ولكن راه مولينكس واخا شي زمان الصح ولا. غير هو انا مبقيتش. خواتاتي نبقاو نلعبوا بويه خاويه، فهمتوا؟ كنا نحمقوا الخدامات. عندي ديك شكون اللي غيبقى يديرها بالزربه ويطلقها وتبقى تدور، شكون اللي غتبقى تدور عنده اطول مده. ويلي على الهبال. المهم بنات، هاد الكزيمه راه دابا نشارك معكم شنو درت لها. دابا نوريكم الزيت اللي درت لها حتى لاخر الفيديو، يا ربي ما نساش، فكروني نسيت. اولا تنحلوها ونبقاو نشوفو فيها هكا الخص كده. ويلي انا اختي بزاف شحال كنا نلعبو خصونا. دابا هادشي ولا طاس، لان دابا صبري يعني صافي زيد لك في راسك شتو راه تيهبط المرا واخا كتنشف لكم. ها شفتوا الا كنتو ساري بغيتو تسرعوا العملية حسن. سبحان الله كنا غادي نلوحوها هادي، فهمتوني؟ كانت غادي، وهادي راه زعما Moulinex راه واخا قديمة راها qualité، صبرات دارت معنا الواجب. شحال لعبنا دارت لكم، لعبنا بها مسكينه حتى ما قدينا. ايوا ما علينا يا لاله. انا شوفوا الخص، هاد السلطة اللي تندير تتبغي بحال salade César، كون الخص هاني ما فهمتش هاني بغيتي دابا، ما فهمتش دابا. شوفوا شوفوا شوفوا، اجي نوريكم. شوفوا ماكلتها فينا هي، شفتوا؟ ما بغاتش هي ماكله، هي خصني تنبدل لها وتندير لها شي حاجة. عطيتها لهذا ال croquettes ديالها ما بغاتهمش، هي باغا تاكل شي حاجة اخرى بحال هكا. اش بغيتي نحط كذا؟ الا ما كليتيش وقيتك عاوتاني حطيتي تم. يلا bye بنات، راه ما قاصتنيش بيدها كلبه الطياب كلبتي en plus، ماشي مشكل واخا تكون كاع. المهم ما عنديش هذاك الخص الاخر، بقيت بقى غير هذا فيه شوية والاخر شوية وصافي. المهم جمعتهم غادي نديرهم ولا قطعوه الحجم يكون شوية كبير ما يكونش صغير. OK سنعود. voilà هنايا الخس قطعناه، غنضيف دابا ال maïs. دايرة كانت عندي حك كبير كنستعمل منه الكمية اللي بغيت وكنخلي الكمية بغيت. دابا هنا باقي غنضيف وقيلا نضيف شوية الفلفله اختياري الا بغيتو. شهيت هاد الفلفله هاد العام خاطر ما استعملناهاش حنا بزاف. عندي الحمراء وعندي الخضراء، غادي نقطعهم بهذا الشكل هذا، نحاول نقطعهم يكونوا رقاق، ماشي رقاق ماشي غلال، هكا شرائح، حيت حنا مقطعين الخص كبير. ما نديرش فيها مطيشه البنات هاد السلطة، غير الخص، فلفله، maïs، البصله الحمراء ضروري منها، و thon. عوض الدجاج غندير ال thon. عرفتو داك اللي كناخدو عنده الحوت ما بقاش كنعيطوا له كل مرة كيقول لك الموفيطه الموفيطه الموبيطه الموزيطه موفيطون، يعني فهمتوا؟ هاك اختي، هاكي الفلفله وسيري تجلسي. هاني دايرة كي ديك l'aspirateur ديال الدار، ما بغيناهاش اللي غادي سميتو كتجي تكرم، طيح لكم شي حاجة عيطوا لها هي بلا ما تجيبوا l'aspirateur، هي تجي تكرم. شفت اختي واحد الفيديو ضحكاتني، قالت لي واحد طاحت لي الماكلة بينو زعما مشى جاب الكلب ديالو هو اللي جمع، يعني مشى جاب l'aspirateur جاب الكلب ديالو هو اللي جمع ليه داكشي من الارض. قلت لها هي هادي هاني، ايوا واش غديري؟ كتصوم وكتبقى تلمق معانا. دابا ما بغاش ماكلتها وباغا هادشي سقيت، كل مرة خصني نلوح ليها شي حاجة. هي مامتي اللي ولفتها اللي عاودتها. شفتوا كيعطي الالوان المنظر هذا السلطة زوينين، تجي مزيونه زوينة السلطة. صافي غنضيف لها دابا غير البصله حمراء. OK كي غنزيد هاد الفلفله بانت لي ما كافياش، هذيك الحمراء درتها غير باش تهرس. شوفوا البصله كنقي فيها، شوفوا القشور ديالها اش داروا ليا. يا اختي جيبوا بصله حمراء قطعوها بحال هكا رقيقه شنايف، ضروري تكون رقيقه البصله. الفلفله وداكشي ماشي مشكل يكون البصله، حاولوا ديروها رقيقه fine باش الناس اللي يكونوا كياكلوا فيها ما يديرونجيهمش وتبقى تغزز وتسمع داك الصوت وما تجيهمش مجهده حارة. surtout هاد الحمراء كتكون مجهده، فكل ما رققتوها كل ما تتكون ما تيحسوش بها الناس انهم راه تياكلوا بزاف السلطة، فهمتوني؟ هاني جبت لك غير بصله، راه البصله هادي non راني كانت حامله كتجي تبقى تشوف لها هكا، كتبقى ماما تحط لها نحكو خيزو بربا، كانت كتفطر بهم في الصباح وهي حامله يوميا، حيت كنا كنديرهم نفطروا بهم في الصباح خيزو بربا وخضره. ايوا وفات دابا ديك تسمع ديك الكراده وداك الصوت ديالها هكا تجي توقف، تسحب راسها باقا حامله، سير تجلسي. المهم ما عنديش نديرهاش كاملة باش ما تجيناش مجهده. اوكي، شفتوا؟ ودابا هاد السلطة غنخليها بحال هكا، ما نقيسهاش، ما نروناش، غنخليها بحال هكا ونخشيها في الثلاجة، فهمتوني؟ حتى تبرد مزيان. عاد ملي نبغي نخدمها غندير لها الصوص اللي غنصايب معكم دابا. والطون تا هو راه غادي نخليه في الحك حتى الاخر عاد نضيفو باش ما يكحلش. راه حيت الزيت عطيتو الهاني مع les croquettes وصافي. المهم هنا غنرجع للثلاجه ونتلاقاو من بعد نشوفو شنو غنقدر نشارك معكم. الغزالات، صراحة بقات هاد شويه، قلت علاش نحيدو نضيعو، علاش غيبقى يتلاوح، اش غنديرو بيه؟ يلا hop. بالنسبة للصوص البنات راه هي نفس اللي شاركت معكم هذيك ميلانو. غناخدو هما الصراحة السلطة César كيديروا فيها واحد الصلصه كيكون فيها صفار البيض، انا ما غنديروش حيت بزاف الناس كيتحسوا من هذاك صفار البيض. فغندير معلقه ديال la moutarde، معلقه ديال المايونيز، شوية الزيت، شوية الخل، شوية الملحه، وغادي نخلطهم بحال هكا بهادي باش يطلعوا ليا هكا يجيو بحال ميلانو. بلاتي نجيب مايونيز. المهم مايونيز هذا راه مصايبه انا في الدار. اوكي، سبق لي شاركت معكم اكثر من مرة البنات. غناخذ منه تا واحد المعلقة، هي راه تقدروا ديروا غير هادي بوحديتها كافيه، انا بغيت نطلعها صافي. مايونيز عادي راه غنحتاجوه. اوكي، البزار، الملحة بلاش حيت انا déjà دايراها تما، وزيت زيتون وشوية الخل. اوكي، هاد الدقيقة هاد الصوص هادي ديال salade César راه كتبغي تكون كثيرة. عرفتي شنو؟ راه كاين اللي كيصايبها في هذيك ال bol هي الاولى، عاد كيقطع داك الخص وكيغرقها فيه. راكم عارفين salade César مازال غنزيد ليها الفرomاج. وكما قلت لكم راه ممكن تنوعوا فيها كما بغيتو، ممكن ديروها ب les anchois، ممكن ديروها بال maïs الطون، بالدجاج، بالكروفيت، كتبقى لكم اختيار تنوعوا فيها كما بغيتو. يلا غادي نحاول انني غير هكا انا كنضيف الزيت الزيتون شوية. شفتوا؟ ممكن ديروا الحامض عوض الخل. اوكي وصافي. شفتوا؟ ها هي واجدة. بغيتو تزيدو تقلاو، ولكن من الاحسن ما تقلاوش حيت حنا محتاجينها خفيفة، ما محتاجيناش ثقيلة بحال المايونيز. اوكي الغزالات، oh shit no way طاح لي هذا هنا، ما عندها trépied صباتني كتبقى طيح ليا كيتقل على التليفون. الا مشيتيها توشيتيها تتفقد التوازن. يلا see you، نلتقيو بعد قليل. هنا الغزالات كما قلت لكم مطيشه مابقاش كيبغيو ياكلوها، فوليت كنقطعها بوحديتها كنديرها بحال هكا، كنحتفظ بها بوحدها واللي بغا كيهز منها، احسن من انها نخلطها وفي الاخر كيوليو ما كاينينش salade اولا كيبدا يقول لك حيدوا لي مطيشه. شي ديال الدراري الصغار وصافي. المهم راكم فهمتوني يا اختي، واش الا صافي. المهم كنت كتخليها في الماء كتغسل وصافي. اخر قطعتين صغيرة، انا ما فهمت تقسم هذيك دابا ما خلاها صحيحه باش تبقى تبقى صحيحه ولا لا تقسم، باش ملي كدير لها التتبيله مع السلطة كتجي زوينة وصافي. الغزالات غنديرها في الثلاجة، كلشي كنخليه في الثلاجة. voilà الغزالات ديالي هنا غادي ناخذ واحد l'avocat، هي غادي نزيدها هكا tranches على هاد la salade، وغادي نحاول انني ما نخلطهاش دابا باش ما تبقاش تدخل في بعضياتها، ويبقاو محافظ كل حاجة على الشكل ديالها، فهمتوني؟ ديما salade ما تحركوهاش حتى لاخر لحظة. غندير هنايا شوية ديال زيت الزيتون وشوية ديال الحامض، وغنحاول الا طاح لكم عظيم ديما حيدوا بالفرشه، هذه هي الطريقة السهلة. وغادي نخليها لانني غنحط مع هذيك الصلصه اللي صايبنا، غندير غير الحامض والزيت الزيتون باش ما تكحلش ليا l'avocat. هنا غنحيد ال potatoes راها وجدات، بقى ليها غير واحد شوي، فغنحيدها حتى نبغي ندير الكفتة. ونرجعها باش تبقى شاده في السخونيه. اوكي، فهمتوني؟ ديما تندير هاد الطريقة هذه ملي تتقرب صافي طيب، ديك التحميره الاخرى، القرمشه الاخرى، كنخليها هي حتى كنبغي نحطها كنعاود نرجعها، ولكن كنحطها فوق ديك الشبكه. هنا غادي نحمص شوية هاد البصله هذه حتى هي هكا مع زيت زيتون، مع شوية المليحه، شوية ديال هكا البزار، شوية ديال هذيك العطريه، المهم نسموها وصافي. المليحه بزيره راه كافيه، او شوية ديال الثومه هكا بودره ولا ثومه عاديه، كيبقى لكم اختيار. هنا غندير البزار هذا وصافي، غنخليها حتى هي تاخذ واحد اللون ذهبي وغادي نطفي عليها. وغادي ندوز دابا، راه بقرب يأذن، غادي ندير شوية هكا الطون، حيت كما قلت لكم هادشي الاخر بحال هكا الطون و l'avocat كنديرهم حتى لاخر مرحله، صافي حتى كيقرب يأذن، باش ما يكحلش ليا الطون وباش l'avocat تيبقى محافظة على الشكل ديالها. وعاد صافي من بعد كتحطوا لنا ديك الصلصه اللي صيبنا، اما كديروا اللي بغيتو هكا لقامه وتخلطوها. هنا راه العصير حتى هو درتو يتطحن، درت خيزو وال fraise و mangue وقيله وصافي. هنايا راه كلشي واجد، غادي نضيف هاد الفرماج ديال الحجرة اش خلاو، شوفوا الهربه. غنضيفو هكا des tranches. هنا كنت شهيت ميلفوي، قلت لماما تجيب لي ميلفوي، ما عرفتش علاش. حنا راه العيد، شوفوا هاد الفيديو راه تصور ثاني عيد بدينا حنا الصيام، ولكن راه والله ما ساليت، كنت كنرتاح، عييت. هنا غناخذ هاد الحك conserve ديال الاناناس، جبتو باش نصايب به ديك الحلوة ديال les charlottes، ديال هذوك بحال تيراميسو، ولكن غادي نستعمل منها لهاد la salade هادي. كما قلت لكم هاد la salade تقدروا تضيفوا ليها ال mangue او الاناناس او تخليوها هكاك غير بالزبيب والكركاع، كيبقى لكم اختيار. كتجي زوينة البنات، راه ما تجيش حلوه، عندكم تفكروا ان فيها العسل وفيها داكشي، تجي حلوه. هنا درت زيت زيتون، درت شوية ديال الحامض وشوية ديال الملحة وديال البزار، وغندير العسل. هذه هي التتبيله اللي كنديروا في هاد la salade هذه. البنات راه ما تسمعوش العسل وتشوفوا ال mangue والاناناس تقولوا راه غتجي شنو هاد التخربيق، غتجي حلوه. راه هاد ال salade معروفه، كيديروا حتى الريستورات، واغلبيه داكشي ديال l'Asie اللي تيمشي ياخذ السوشي وداكشي راه تياكل هاد la salade. هنا العسل راه كديروا جوج معالق صغار هكا، قياس الكمية اللي عندكم، فهمتوا؟ راه ماشي تسمعوا العسل غتحليوه بزاف، كتجي واحد ال combine زوينه، راه تجي واحد ال combine زوينه، ديك الحلاوة تتهرس لنا داك le goût ديال داك les choux. خصوصا الناس اللي ما تيقدوش ياكلوا les choux يجربوا هاد الطريقة هذه، راه غتعجبهم حتى الدراري الصغار، surtout هذا الموف راه صحي. هنا غادي نضيف له شوية ديال الكركاع بعد ما غير هكا حيدت منه ديك الرطوبيه، سخنته غير شوية باش يتحيد منه ديك النتوليه والرطوبيه ويتقرمش شويه، ودرتو بالموس وغادي نلوحو هكا من الفوق باش يبقى منظر هكا زوين، فهمتوني؟ صافي، هنا كيف ما كتشوفوا معايا هذا هو الغدا كان ديال ثاني يوم وثالث يوم شوال وهكا. السلطة هنا غادي ندير لها غير ديك الصلصه هكا من الفوق وغنخلطها وصافي. المباقي درت الكيناوا وصافي. هادو هما les salades اللي صايبت. الكيناوا درتها باش نحطها مع الكفتة وال potatoes وصافي. هنا شوفوا معايا الكفتة راه غادي نديرها دابا طيب، كتجي غزاله، كتجي زوينة الصراحة وصافي. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، خفيف ظريف الصراحه. راه من صورته من تاني عيد ولا ما ثالث عيد، ولكن الصراحة ما قديتش ندير مونتاج، يلاه اليوم كتب لي، كنت كنرتاح شويه، باقي ما ارتاحيناش. ايوا واش غنديروا، هذا هو رمضان، واللي تيصوم شوية الله يتقبل، ونتلاقاو في الفيديوهات الجاية. غنخلي معكم هنايا، تهلاو لي فراسكم، تشوفوا، ما تنساوش like، comment. كنت كنشرب هذوك ال energy drink غير كذوب، ما كيديروا ليا حتى حاجه، كاتبين فيها thank you، donc thank you for watching، شكرا لمشاهدتكم الفيديو وفي bye bye.